never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. فرماج زيت. هذه هي الباب. كتدخل للباب كتلقاه بحال البلاكار فيه صبابط درجه ديال شي بنات. انا درت سباتيلتي هنا، وهذا هما مسدود حيت كان في واحد الحاجه الصحي. شي دراري كانوا حلوا شي بنات بلاكارات وقلبوا لهم الحوايج وبداوهم في يوتيوب هما يبداو كيسدوهم بالسوابت. كتجي هنا كتلقى حاشاكم طواليت، وهنا الدوش مسخون دغيا، وهنا لافابو، وهذا سميتو هادي انا. هادو خاويين بجوج. هذا شي نقيصه نقى. هنا جفاف من بعد زعما باش نجفو حنايا حيت ما يقدر يدخل عندنا حتى شي واحد. كتدخل هكا كتلقى عاوتاني الشطيطيبه. هنايا انا علقت حوايجي هنا حيت البلاكات مسدودين، وكتجي لهنا هنا حيت داخلي راكم عارفين. هانتوما المهم هاد الماء هذا كما شفتو في الاول في الفيديو اللي صيبت فيه شنو لقيت برا. هاد الماء وهاد الكيسان ديال اتاي، وهذا باش نسخنو الماء ولا بغى يشرب كافي اللي بغى يشرب اتاي. بابي جينيك، بابي كويزين، ماسك. وهذه كيعطيوها لنا في الطوبيس قبل ما نطلعو. فيها رقم ديال التحليلات 101 حيت درنا التحليله ديال الكورونا، ورقم ديال البيت اللي فيه انا 533. طفيطه ستيلو ماسك. هذا كنبغيو نخرجو كنعمروه. هنايا دونتيفيس وداكشي اللي قلت لكم في الميكا اللي عطاوها لنا. صافي هنا الماكله ديال الفطور الى اخره. هنا هانتوما كيفاش ديك الميكا فيها داكشي اللي عطاونا. هذا هاد البواز هنا جمعتهم ديالي. هو بابا كي داير. تما كيحطوا كيدوزوا الماء. هنايا ما كاينش البوليس، ولكن في الدور الاخر على الشارع الاخر كاين البوليس كاملين باش حتى شي واحد ما يخرج. واخا ما عندنا اللي بغى يهرب ما عنده فيه يهرب. كاين جوج سراجم. كاين هذا كيتحل كامل. واحد الحاجه غير جيت هذاك الشوفاج شاعل صراحه. المهم كتلقى هنا ديزانفيكتون. هنايا هنا كتدخل كاين 4 ديال الناموسيات، ولكن انا بوحدي هنايا راكم عارفين. هذه لقيتهم صايبين هذه ديجا، وحطيت لي حداها عاوتاني وحده اخرى باش السيمانه الجايه نبدل الكوفرلي وخطه. هنا تليديجا كما كتشوفوا. هنا الشارجم الثاني اللي قلت لكم، غير هو داير له داك ديال المستكير. وهذا كومبيني عاد واحد اخر يعني شوفاج. ودايرين هنايا البلاكا وداكشي المجر. المهم انا درت هادشي هنايا. ايوا صافي هادشي اللي كاين هنا. دايرين قواعد 14. هنا دايرين على ود فوقاش كيجي الفطور. كيجي مع نشوف الفطور كيجي مع 8 ما بين 8 و 9. كيحطوه هنا في الباب. الغدا 12 13 الوحده.
الليل 6 وجا عندي قال لي واش غتصوم هاد الايام؟ قلت له باش ما يبقاش يجيب لي الفطور سميتو، يبقى يجيب لي غير العشاء والسحور. فوالا هادشي اللي كاين. هادي الماكله ديال الصباح لقيتها، عطيت شويه من الخيار هنا الفرماج، زيتون، العسل والزبده، وهنا الخبز والعصير. ودابا جابوا لنا الغدا كيحطونا في الباب في واحد الفوق الكرسي، وكيقولوا لنا في الميكروفون انه راه جبنا لكم الغدا خرجوا تشوفوه، انا نفتحو معكم. هاتي شوربه، بيلاف، إتلينوهوت، سلطه، إكميك، والله صباح تجن. نقولوا دابا بالدارجه شي مديئه بشغل اكسجين. عطاونا شويه الشوربه هنايا، الرز والحمص باللحم وشلاطه والخبز. فوالا هادشي. Şimdi akşam yemeğe gelmiş. Bu patlıcan galiba. Patlıcan, bilmiyorum ne var içinde. Bu bulgur pilavı. Şekerpare galiba. Ve mercimek çorbası. Şimdi Arapça söyleyeceğim. هذا المقاوق اللي فيها البدنجال والقرعة، الخبز، هنايا البغل ديالهم العجيب بالفلفله، هنا واحد الحاله ديالهم، و شوربه العدس هذا ديال العشاء. وجاو سولوني واش غادي تصوم، حيت يلا جينا اليوم اول نهار في سميتو في في الحجر. قلت لهم غنصوم باش يبقاو يجيبوا لي غير الفطور والسحور. هادشي اللي كاين. صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ اليوم النهار الثالث ديالي. نورمالمون كنت عوانه نفيق معطله، ولكن حيت تسحرت وصليت مع ديك 4:30، قلت صافي الناس اليوم حتى 12 صليت الظهر عاد نرجع الناس. ايوا العسكر في الميكروفون فايقه غيدير لكم التحاليل. ايوا صافي دابا نوضت كنتسنى باش يجي الطبيب. ايوا نحاول نرجع الناس. هادشي اللي كاين. داك لو تيست اللي دارو لحد الان فيه كيحرقني، صور كيدخل لك داك كيقولوا له كوطونتيج، كيدخل لك هنا حتى كتحس به هنا وصل. اي ما بغيتش السكر، ما علينا. والمشكله غنديرو مع واحد اخر ملي نبغيو نخرجوا. ايوا واش غدير؟ الله يدوزكم شي بخير وعلى خير. هو هذا معايا بهذا النهار صراحه ما يكون فيه والو، غادي نحاول نشوف شنو ندير فيه. ما عارفاش حتى الان شنو غيكون فيه، حيت الصيام وما زعما ما غيجيبوا لي لا فطور لا غدا لا عشاء، زعما غيجيبوا لي الفطور ديال العشيه. صافي. النهار الاول اللي كان فيه الحماس، حيت انا كنت لقيت نصور، وكان النهار الاول نهار ديال الاكتشافات الاوليه. لقيت ما نكتشف معاكم.
دابا غير ما عرفت شنو غندير. ايوا المهم نتوما معايا. الفطور اليوم عاود باقي لي. شوف الخبز هادشي باقي. هادي اللحم، الخضره باللحم. هنايا المكرونه، المقاونيه، هنا الصودا، هنا واحد جوج بشيميشات باش نفوقو بهم الصيام. هنا خبز ديالهم، وهنا واحد الشوربه ها هي، وهنا واحد الحاله ديال السميده. فوالا بصحتكم الله يتقبل. صهويتشن باكنيكت مشلاب كيوموطا زيتون شوكولاته börek peynirli galiba, evet, peynir, bu da tereyağı, salatalık, domates, ekmek, meyve suyu. قولها بالعربية دابا معرفتش شي söyleyeceğim şimdi. طبعا خيار مطيشة، الخس، جوج بيضات مسلوقين، الزيتون، شوكولات، الزبدة، وهذا الجبن ديالهم، والبوريك الفطائر بالجبن، وعصير وخبيزات. فوالا شنو جابونا الفطور. الشوربه ديال العدس، كفته والخضره، وهنا البرغول ديالهم، اللبن والصودا ديال التفاح، شي زويتنات والخبز. يلا بصحتكم. فوالا هذا اليوم السابع، يدينجي كون هادي سبي يمك باطليجان بطاطس فيها بتنجان وبطاطا وشويه دجاج. هادي شوربه العدس الخضراء، يشين mercimek çorbası، pilav، narvaz، خبز، şekerpare galiba ya da irmik tatlısı، صودا، صافي بصحتكم. اليوم باش نجيبو لنا دجاج مشوي مع الفريت، اللبن، الخبز، هذا البرغل ديالهم، وهنايا شوربه العدس. فوالا صحتكم. فوالا شنو جابو. صراحه الماكله كتعاود، حتى انا الدجاج وكذا طلعت لي فاصي الله يسمح لي، ولكن فريمون طلعت لي فاصي. الماكله ما كناكلش كلشي اصلا، ناكل هذا شويه هذا والو، ما لديتش نهائيا. هذه طلعت لي فاصي واش غندير، نصبو بقى والو يسالي. دابا نحيد الميكا ونغسل يدي ونفتح نشوف شنو كاين. هانتوما معايا. حيت تشكينا على الماكله، الاكثريه تشكى على الماكله، شويه بداو يبدلوا، اصلا بقات لنا غير يومين باش نكتبوا لهم، حيت كيعطيونا واحد الحاجه نكتبوا لهم زعما واش مزيان ولا مزيانش. هادشي هذا حاله، هذه مكرونه بالجبن، هذه شوربه العدس كيف ديما طلعت لي فاصي. وهنا شوفوا واقد الفول ملي كنقيوه وسالي هو هذاك. واش غدير، والصودا. هايدا الناس صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ صافا كلشي مزيان. 2 gün kaldı. Şimdi bizi çağırdılar. Şey yapacaklar, test yapacaklar. Korona testi. Yeni burnunuzu sıkacaklar o şey. Ay, o kadar acıyor ki. Neyse. بقاو غير يومين ودابا عيطولنا باش يديرولنا التحاليل ديال كورونا. ما نعاود لكم واش غيخشيو لنا داك سميتو بحال داك كوردون طويل، كوردون كوطون تيج في نيفنا وفي حلقنا. هذيك كنت كنقولوا صافي 14 يوم، بقات غير يومين. ما عندهم لاش كيجيو كيشوفوا عندنا الحراره ما كيلقاوهاش مرتفعه، ما عندهم لاش. قالك لا دابا نهبطوا بغيت يشتوي الخير. صافي نحاول نصور مع انهم ممنوع، جوبونس با يخليوني، ولكن غادي ندير لامبوسيبل. يلا نتوما معايا.
ماشي اكيد. واي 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 معرفتش داك الناس ما يعرفوش. Son günüm şey için iftar. İlk defa böyle tatlı verdiler bize. Mercimek çorbası, bulgur, köfteli patates. O da güzel. Ağzı ama güzel. Ay az şey. ولي بلي. ياغورت. فوالا الياغورت عطاونا البطاطا مع الكفتة. اول مره عطاونا شي حاجه زوينه. قربنا نمشيو واحد النهار الاخر ديالنا هذا في الفطور، عطاونا هذه بحال البسبوسه باللوز وشوربه عدس والبلغل اللي بحال الغوز. هما كيديروها بالماق فلفله مطيشه. فوالا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية إلهي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. جابوا لي جوج اليوم حيت مبقى والو نمشيو غدا نمشيو تهلاو فينا. جابوا هادي مبدله ايوا صافي. جابوا العشاء صافي فهمت العشاء والفطور يمكن. المهم الله يتقبل. عليكم كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم نهار الاخر صافي غادي نخرجوا. عطاونا نسنيو على واحد الورقه ونكتبوا لادريس ديالنا وشكون غيتلاقانا، حيت كاين حد تجوز السبت والحد عند تركيا، وبحال دابا راجل غيتلاقاني ولكن ما يحطناش في الدار، يحطونا في المحطه قريبه للدار. صافي خدا هو تا مشى عند البوليس وخدا الاذن انه باش يجي يديني من المحطه. صراحه الطريق طويله، شي 9 سوايع 8 سوايع، ما صمتش اليوم. راكم عارفين الطريق والعطش وصافي. العطش اللي غادي نعطش، اما الماكله وداكشي ما نبغيش ناكل اصلا في الطريق. وهذا انا جبت حوايجي كاملين، شطبتهم من الدار جمعتها كيما ماشي كيما لقيتها انا، شطبت داك المره كنت لقيتها فيها الغبره وداكشي. مسحت كلشي داكشي كيما كان. خليته حيت ديال البنات هنايا عايشين كيقراو داكشي. هو هذا دابا كنتسناو يديروا لنا لانونس، قال لك يديروا لنا سميه، يعيطوا لنا سميه بسميه في لا شامبر باش نهبطوا. انا الطوبيس نمره 4 ان شاء الله نمشي بكري، نمشي بحال ديك المره كنت نمره 14. صافي هادشي اللي كاين. هانتوما معايا في شويه تفاصيل، مع انه عندي البوز يعني التليفون ما كاين نديرو باش نبقى شاده الصور. المهم نصور لكم على ما قدرت. يلا خليكم معايا. باقي لي غير داك الصاك غندير فيه شي حاجه في الثلاجه وصافي. دابا بقيتوني غادي نكتب لهم. عطاونا هذا باش تكتبوا زعما عجبنا ولا ما عجبناش الى اخره. غادي نكتب عجبني من غير الماكله. عطينا جوج صفحات فوالا وصافي. غنعطيوها لهم من تحت من نكونوا خارجين. هادشي اللي كاين، ما بقى والو. الجو جميل. دابا حسيت بالجو تبغيت نمشي. كيكون عندنا احساس. المهم بداو يجيو نشوفوا الفيديو. هو الغايه في الامر البوليس بزاف، معرفتش علاش. المهم حاولت نرجع داكشي كما كان. المهم اصلا هكا هو كان. صافي هادشي اللي كاين. هادشي بقى من داكشي اللي عطاونا وخليته. صافي هادشي اللي كاين. يعني مزيان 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 مزيان. وهنايا كانت كتبت لي ما حلتش الباب شويه. كتبت ليها مزيان عاد حليت الباب. فوالا كيديروا حتى الساعه فوق الجو ودرجه الحراره